Coucou البنات، مرحبا بكم. رجعت لكم بعد غياب بهذا الفيديو المميز. راح نديرو مع بعضنا اليوم vlog، راح نزورو محل امير كيتس اللي متواجد بحي 1044 بولاية برج بوعريريج. هذا المحل اللي يوفر لكم مجموعة من الملابس الخاصة بالأولاد والبنات بتصاميم راقية وجميلة، وحتى la qualité بزاف باهية. اليوم رايحين نشوفوا هذا المحل، وكنت مسبق ودرت لكم زيارة ليه، وبمناسبة عيد الأضحى المبارك حبيت نروح نزور هذا المحل ونجيب لكم جديد تاعو. كما راكم تشوفوا لهنا رانا في الطريق، حبيت نذكركم في الطريق تاعو هكذا المشتركين اللي يعرفوه هم يعرفوه، واللي ما يعرفوش رايحين يشوفوا الطريق تاعو هكذا يقدروا يزوروه. عنده مجموعة رائعة من ملابس الخاصة بالأطفال، بنات وولاد مختلف الأعمار من nouveau-né حتى presque 14. عندهم حوايج بزاف باهيين، les prix raisonnables، وحتى l'accueil ما شاء الله. نتمنى انكم كامل تزوروا هذا المحل وتروحوا تشوفوا واش عندهم سلعه. راح نخلي لكم في صندوق الوصف الموقع تاعهم على ال Maps، هكذا راح تسهل عليكم عملية التنقل للمحل، وراح نخلي لكم صفحتهم على الفيسبوك ورقم الهاتف، اللي حاب يتواصل معاهم يقدر يتواصل معاهم بكل بساطة. انا نخليكم مع هذا الفيديو المميز والشيق، ونقول لكم نتلاقاو في فيديو جديد ان شاء الله. مشاهده طيبة البنات، وما تنساوش خلوا لي ارائكم اسفل الفيديو ومدوا لي اقتراحاتكم واش حابين نقدم لكم في القناة. على بالي باللي طولت عليكم ومانيش مبان، لكن ان شاء الله رايحة تكون عوده وبداية جديدة ان شاء الله في القناة. هاي خليكم البنات مع هذا الصور وهذا الفيديو، نقول لكم مشاهده طيبة ونتلاقاو ان شاء الله في فيديو جديد. سلام البنات.